Express FM تزيد في القيمة. انت classée 8 plus belle femme au monde، قبل ايفا مينديز، قبل مونيكا بيلوتشي، معناها في un classement de 50 femmes. Donc في الترتيب هذايا انت tu es classée 8. كيفاش تقبلت ال classement هذايا؟ انا نذكر donc كي خرج le classement هذايا، وسيم بالعربي زميلنا خذيك بالتليفون، voilà، et tu étais surprise. توا اليوم comment tu vis ça؟ Bon، le classement هذايا عملته magazine. برشا عباد ما يعرفوش، وفي تونس خاطر تونسية في ال classement هذايا، alors الصحافة التونسية حكيت عليه برشا. من الأول ما خديتوش، OK، classement عملته magazine وكهو ومشيت الحكاية على روحها. اما puisque au monde arabe، مش حتى كان في تونس، au monde arabe en général بداو يحكيو عليه ال classement هذايا، وليت انت OK، العباد ولاو يسالوا فيا في الشارع: اه la huitième plus belle femme au monde. Je suis sûre اللي ثما برشا نساء مزيانين au monde، ما نجمش نقول اللي انا زين huitième femme au monde، mais bon، je suis fière. اما ça te fait quoi مثلا كيف ما واحدة كيما مونيكا بيلوتشي معناها؟ Une non، je suis fière، je suis fière على خاطر ال classement هذايا عملته magazine مش عربيه. C'est هو اللي ريم السعيدي ولات عندها اسم البرا، ولاو الناس يتبعوا فيها ويتبعوا شكون هذايا la Tunisienne اللي ولات تويكا موجودة ولاو العباد يشوفوا في تصورها ولاو يتبعوا فيها. Donc oui، فرحت برشا على خاطر ما كنتش نعرف روحي اللي انا وليت نعرف اللي في تونس ريم السعيدي ثم اسم، معناها كي تقول ريم السعيدي تعرف، surtout الناس اللي يتبعوا ال fashion وكل. اما au monde en général ما في باليش اللي فما ريم عندها اسمها هكاك موجود. وكي شفت اللي les médias في تونس معناتها حكيو برشا على ال classement هذايا، حسيت اللي quand même التوانسة ils te soutiennent وانت البرا ويتبعوا فيك؟ Ah oui، je suis contente. عرفت اللي ريم السعيدي، انا على خاطر بعيده، je vis à Milan، donc même حتى كي نروح لتونس نروح نقعد مع دارنا وما نخرجش من الدار. Donc عرفت اللي برشا عباد يحبوا ريم، برشا عباد، même حتى نشوف تويكا على ال page fan نتاعي على الفيسبوك اللي فما برشا عباد ولاو يتبعوا في ال mode en Tunisie، يتبعوا في ريم السعيدي، يتبعوا في خدمتي، يتبعوا وين انا ريم وين توا، فين بلاد وكل شيء، oui. تتصور اللي le fait انك في Mission Fashion، معناها الناس قعدوا يتفرجوا فيك 24 sur 24 ويشوفوا فيك كيفاش تعيش والكل، a fait que الناس ils se sont attachés للريم السعيدي وقعدوا معناها حتى quand elle a volé de ses propres ailes وبدات sa carrière internationale، قعدوا quand même يتبعوا فيها و Ouais, je suis contente. Je suis contente. Merci. Merci à tous. نحب نعرف est-ce que tu es en contact مع les autres mannequins كيما سميت لك كنزه فراتي ولا هنا عبد السلام؟ Oui. كنزه كنت في نيويورك في au mois d'octobre، alors تلاقيت انا وياها. En fait كنزه في l'agence اللي انا فيها، في l'agence اللي انا فيها One Management، عندها division One Management و 1.1 Management، اللي هي agence واحدة mais مقسومة على اثنين. Donc نحن طلعنا في نفس l'agence وما في بالناش ببعضنا. Donc ومرة l'agence عاملين ils ont invité مع les mannequins الكل ولقيتها par hasard. قالت لي ايش تعمل هنا؟ Donc وقعدنا en contact. من قبل نحن من قبل نتبعوا في بعضنا، معناها ويني كنزة ويني هنا وكل، par hasard تلاقينا في نيويورك. Ça fait plaisir، oui. تحس اللي نحن، oui، نحن trois في ثم قلت كنزة وهنا وريم السعيدي، هذوما يمكن ما نعرفش اذا كان ثم حد واحدة اخرى في قاعدة بدات ال carrière نتاعها لبرا، mais تحس اللي نحن نتبعوا في بعضنا. وقت اللي تعمل واحدة فينا campaign ولا حاجه، تحس اللي الاخرى مش غيره ولا حاجه، le contraire. Moi personnellement انا نفرح كي نشوف كنزة عملت campaign ولا هنا عملت Lancôme ولا ما تقول oui عندنا تونسيه، خاطر des fois يقولوا لي ثم كان اول مرة نسمع لي تونسية mannequin. Non، نقول لهم راهو ثم هنا بن عبد السلام عملت Lancôme، راهو ثم كنزة فوراتي، راهو ثم on est trois، mais ان شاء الله. Vous êtes solidaires. Oui. Parfait. Express FM تزيد في القيمة.